أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وعلم آدم الأسماء كلها ثم عرضهم وعلم وعلم آ- وعلم آدم الأسماء وعلم آدم كلها وعلم آدم وعلم آدم الأسماء كلها وعلم آ- وعلم آد- آ- وعلم آدم الأسماء كلها وعلم آدم الأسماء كلها وعلم آدم الأسماء كلها ثم عرضهم على الملائكة فقال أنبئوني ثم عرضهم على الملائكة فقال أنبئوني بأسماء فقال أنبئوني بأسماء هؤلاء إن كنتم صادقين. فقال أنبئوني بأسماء هؤلاء إن كنتم صادقين. فقال أنبئوني पढ़िए فقال أنبئوني فقال أنبئوني قال أنبئوني فقال أنبئوني فقال أنبئوني بأسماء هؤلاء إن كنتم صادقين. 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 قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا قالوا سبحانك لا علم لنا لا علم قالوا لنا لا علم قالوا لنا سبحانك لا علم لنا قالوا سبحانك لا علم لنا قالوا سبحانك لا علم لنا
لا علم لنا إلا ما علمتنا لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. إنك أنت العليم الحكيم. قال يا آدم أنبئهم بأسمائهم قال يا آدم آدم أنبئهم بأسمائهم قال يا آدم أنبئهم بأسمائهم قال يا آدم قال يا آدم أنبئهم بأسمائهم فلما أنبأهم بأسمائهم فلما أنبأهم بأسمائهم فلما أنبأهم بأسمائهم فلما أنبأهم بأسمائهم قال ألم أقل لكم قال ألم أقل لكم إني أعلم غيب السماوات والأرض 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 وأعلم ما تبدون وما كنتم تكتمون والأرض وأعلم ما تبدون وكنتم تكتمون وما كنتم تكتمون وما كنتم تكتمون अब दोबारा शुरू से पढ़ते हैं وعلم آدم الأسماء كلها وعلم آدم وعلم آدم الأسماء كلها آدم ال... وعلم آدم ال... وعلم آدم الأسماء كلها وعلم آدم الأسماء كلها ثم عرضهم على الملائكة ثم عرضهم على الملائكة فقال أنبئوني ثم
عرضهم على الملائكة فقال أنبئوني ثم عرضهم على الملائكة فقال أنبئوني ثم عرضهم على الملائكة فقال أنبئوني بأسماء هؤلاء إن كنتم صادقين فقال أنبئوني بأسماء فقال هؤلاء أنبئوني فقال أنبئوني بأسماء هؤلاء إن كنتم صادقين قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم إنك أنت العليم الحكيم قال يا آدم أنبئهم بأسمائهم قال يا آدم قال يا قال يا آدم أنبئهم قال يا آدم أنبئهم بأسمائهم قال يا آدم أنبئهم بأسمائهم قال يا آدم أنبئهم بأسمائهم أنبئهم بأسمائهم أنبئهم بأسمائهم فلما أنبأهم بأسمائهم ولما بأهم بأسمائهم قال ألم أقل لكم قال ألم أقل لكم إني أعلم غيب السماوات والأرض إني أعلم غيب السماوات وأعلم ما تبدون وما كنتم تكتمون وأعلم ما تبدون وكنتم تكتمون وأعلم ما تبدون وما كنتم تكتمون وأعلم ما تبدون وما كنتم تكتمون